الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، يا إخواني، إني أريد أن ألقي أمامكم في هذه الحفلة كلمة حول موضوع العلم، فأرجو منكم الاستماع بكل شوق ورغبة. أيها المستمعون الكرام، إن العلم له شرف عظيم، إنه نور وبصيرة، إنه أساس الدين وعماده، إنه ركن متين يقوم عليه الشرع الإسلامي، إنه غذاء للعقل والنفس، إنه ينور القلوب ويهدي إلى الرشاد ويرشد إلى سواء السبيل، إنه يخرج الناس من الظلمات إلى النور. أيها الإخوة، إن العلم هو الذي يمنع الإنسان عن الضلالة والضلالة، يمنعه عن الشرك والكفر، يمنعه عن الشر والفساد، يمنعه عن الظلم والطغيان، يمنعه عن الرذائل والخسائس، يمنعه عن الجحود والنكران، يمنعه عن الحيوانية. يا أحبائي، إنه يدعو إلى الشرافة والكرامة، يدعو إلى الحب واللطف، يدعو إلى تهذيب العقول وتثقيف النفوس، إنه يدعو إلى الخير والرشد، يدعو إلى مكارم الأخلاق، يدعو إلى لين الطبع ودماءته، إنه يدعو إلى مآثر الفعال ومفاخرها، يدعو إلى فعال الخير والكرم، إنه بحر ضخار لا يشبع صاحبه ولا يقي ظمؤه، منهومان لا يشبعان، منهوم المال ومنهوم العلم، لا يحصل عليه إلا من احتمل المشاق وتحمل المصائب، لا يدركه من يريده عفوا بلا تعب، ومن أراد العلا عفوا بلا تعب، ومن أراد العلا عفوا بلا تعب أضاع ولم يكن من إدراكها بطرا، لا يدركه إلا من صفى نفسه وزكاها لأنه نور الإلهي، كما أشار إليه الإمام الشافعي رحمه الله. شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأوصاني إلى ترك المعاصي، فإن العلم نور من إلهي ونور الله لا يرضى لعاصي، إنه لا يغلب بالأمال الفارغة والأحلام الكاذبة. لو كان العلم يدرك بالمنى، لو كان العلم يدرك بالمنى لما كان في البرية الجاهلية. يا أصدقائي، إن العلم حاجة لكل عصر ومصر، أهميته تتضح واضحا جليا، لذلك أن الله تبارك وتعالى أنزل البحث الأول من كتابه الذي يشتمل على ذكر العلم، فيقول: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، وقال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ والذين أوتوا العلم درجات وما يعقلها إلا العالمون. وسرد نبينا وحبيبنا فضائله فقال: إن العلماء ورثة الأنبياء، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر، ومن سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وقال: لا حسد إلا في الاثنتين، رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. وفضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وما إلى ذلك من الفضائل والدلائل التي تدل على أهميته وفضيلته. فيا إخواني، أكدوا عزمكم وارفعوا هممكم للحصول على العلم، واتركوا الكسل والبطالة، لأنه لا يعطيك بعضه حتى تعطيه كله، وزينوا نفوسكم وعقولكم بالعلم الإلهي والنور الرباني لتكون لكم السعادة الأبدية السرمدية. واجهد ولا تكسل ولا تك غافلا، واجهد ولا تكسل ولا تك غافلا، فندامة العقبال من يتكاسل. وأكتفي بهذه الكلمات وما علينا إلا البلاغ، والسلام ورحمة الله وبركاته. माशाअल्लाह, बहुत खूब। मौसूफ ने बहुत ही उम्दा अंदाज में अपनी तकरीर पेश फरमाई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन्हें बेहतर जज़ाए खैर अता फरमाए।
हाज़रीन गिरामी, मेरी फहरिस्त में एक इनकलाबी तराना भी, लिहाजा मैं तराना पेश करने के लिए दावत देता हूँ मदरसे हाजा के तलबा मोहम्मद सुफियान, मोहम्मद मुस्तफ़ा और मोहम्मद सुफियान अरबी जहारों को ये हज़रात तशरीफ़ लाएँ और तराना पेश करें।